الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال العشر والشفع والوتر. والفجر وليال العشر والشفع والوتر. والشفع والوتر. والليل إذا يسر. والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها. التي لم يخلق مثلها في البلاد. مثلها في البلاد. مثلها في البلاد. والفجر وليال